السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا في اتم الصحة والعافية وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. بالنسبة للناس اللي قالوا لي شاركي معنا اللوينات اللي كاينين دابا ديال الكساوي وديال البيجامات الصيفيين، بحكم حنا عندنا بعض المناطق في المغرب راه باقي فيها الشتاء وباقي فيها البرد. حنا عندنا في اكادير راه خوتي خواتاتي راه كاين الصيف، كاين الحال سخون صراحة، يعني ما كاينش عندنا البرد بحال بعض المناطق. المهم غنشارك معكم بعض الالوان اللي كاينين عندي دابا. بالنسبة لهاد التويبات اللي غادي نشارك معكم دابا، فاحنا كنديروا فيهم الكساوي وكنديروا فيهم حتى البيجامات ديال الدار وكنديروا فيهم بحال الجلابه ديال الصلاة. المهم كيدار فيهم بزاف د الحوايج. بالنسبة لهاد التواب اللي غنشارك معكم البنات فهما ديال المتر ماشي ديال الملحفه، هادو ديال المتر يعني كناخذوهم المترو. بسم الله على بركة الله. نشارك معكم اول لون. هاد اللوينات البنات غادي نقول لكم باللي راه كنخدموا فيهم الكسوة ديال الزنقة وكنخدموا فيهم بيجامه ديال الدار، يعني كل وحده والاختيار ديالها. بالنسبة لبعض الناس اللي ما كيلبسوش الكساوي على برا فهما كيديروا فيهم بيجامه ديال الدار. بالنسبة للبنات اللي عندهم عادي تخرج بالكسوه وخلاص، هادو راه كيجيو كسيوات مبردين وصيفيين وزوينين. شوفوا اللوين ديالو كي داير. هذا اول ثوب معنا. انا غادي نشارك معكم غير بعض الالوان ونبقاو مرة مرة بحال هكا نشارك معكم اللوينات. اول لون هو هذا، كيجي هكا على هذا الشكل. هذا الثوب راه خيط، شوفوا كيفاش داير زوين، صبن ورد. هذا راه مجرباه. هاد التويبات اللي غنشارك معكم كلهم مجربين، يعني كتصبنيهم ما كتوقع عليهم حتى شي حاجة. هادو راهم خيط، والبنات هادو راهم كيشربوا اي ثوب كيشرب فهو كيشرب العرق وبارد يعني ومريح. فضروري الثوب الا كان غيشرب لينا العرق ومناسب للصيف ومبرد فهو ضروري كيشرب اول مرة. هادو البنات انا اول حاجة كنديرها اول ما كتاخذهم كليانه او اول ما كنبغي نخدمهم نخيطهم فضروري كنشربهم، كنفزقهم في الماء ومن بعد كنفورهم وكنصلحهم، عاد كنخدم بهم باش هكا كنضمن بلي الكليانه ما غادي يوقع للثوب ديالها والو. من بعد ها هو اول لون هو هذا عندنا كيف ما شفتوا. نشارك معكم لوين اخر. بالنسبة لهاد الثوب انا مطلوب عندي بزاف، ها هو كيف ما كتشوفوا هاد اللوينات مطلوبين. ثاني لون اللي كتشوفوه، شوفوا الزواقه ديالو كيفاش دايرة، كتجي غزاله تبارك الله وما شاء الله. وتويب راه مبرد وصيفي وصبن ورد. شوفوا كيف ما كتشوفوا، هانتوما تبارك الله اللوينات اللي كاينين فيه. وهاد اللوينات راهم زوينين، ما معيقين ما مشعشعين ما حتى شي حاجة، كيجيو في الكسوة غزالين، حتى كيجيو حتى في البيجامه ديال الدار حتى هي كيجيو فيها زوينين. شوفوا لي البنات اللوين كيفاش داير، ها هو وحتى الزواقه ديالو ما معيقاش، رومية وزوينه كيف ما كتشوفوا. وهذا اللون الاخر ديالو، هادو راه خدمت فيهم جليلبات بالسفيفه وجليلبات نص طوق بعين وعقده، قفيطنات ديال الدار يعني بالخدمة ديالهم، بالخدمة المعلم يعني ماشي سواقيه ولا ديال البيجامه، خدموا فيهم الناس قفيطنات خدمتهم ليهم. شوفوا تبارك الله هذا اللون كيفاش كيجي ما شاء الله. خدمنا فيه كيف ما قلت لكم، هذا خدمت فيه جليلبات وقفيطنات وكساوي، كيجي زوين بزاف. وحتى البيجامه ديال الدار فخدمتها. شوفوا هاد اللوينات كيفاش كيجيو غزال ما شاء الله. كيف ما كتشوفوا اللوين ديالو كيفاش داير. هذا راه كنخدم به بزاف البنات هاد اللوين. هنا كاين هذا حتى هو، كل وحده والاختيار ديالها وكل وحده شنو كتبغي دير فيه، سواء قنيدره ديال الدار او ديال الزنقة كسيوه، كل واحد وشنو كيعجبو. شوفوا لي هاد اللوين حتى هو تبارك الله وما شاء الله. واخا راه التليفون ما كيعطيش الالوان حقها كيف ما في الواقع. شفتوا كيفاش داير. والتويبات كيف ما قلت لكم راهم مبردين صيفيين ديال هاد الوقيته. خلاص دابا راه جاي غير الحال سخون، جاي الصيف جاي العيد ان شاء الله. كل وحده والاختيار ديالها اشنو كدير فيهم. كاين هاد اللوين البنات، هذا غزال تبارك الله وما شاء الله. هذا كيجي فيه l'ensemble كيحمق، راه كاينين في السوق دابا، ولكن كتخدميه عند الخياط ولا كتخدميه في دارك فكتجي شي خدمة ديال الدار وزوينه. شوفوا كيفاش داير، ها هو كيجي فيه الكيمونو تقريبا حد الركبة ولا فوق الركبة، والسروال ديالو عريض، ها هو كديريه محلول، فهو كيجي زوين بزاف، ويمكن لك ديري فيه حتى الكسيوه حتى هي. فهاد اللوين كيجي غزال ومريح في اللبسه كيف ما كتشوفوا. كما قلت لكم راه صبن ورد، راه هاد التويبات كلهم صبن ورد، يعني شي حاجة اللي زوينة، ماشي الملحفه ديك الخفيفة او الملحفه اصلا. هذا ثوب ديال المتر البنات، نقولها لكم ونعاود، هذا الثوب ديال المتر. شوفوا لي الثوب كيفاش داير، راه كيجي زوين هذا في اللبسه. شفتوا الزواقه ديالو كيفاش دايرة، كيجيو فيه هاد اللوينات. هذا البنات راه bleu marine والخضر والابيض، فهو كيجي زوين بزاف كيف ما كتشوفوا. نشارك معكم هاد اللوين اللي كيجيو الكسيوات ديالو غزالين تبارك الله كيف ما كتشوفوا. هذا اللي فيها الشجيره حتى هو راه زوين، شوفوا ليا كيفاش داير. شفتوا الكسيوه ديالو هذا البنات كتجي كتحمق. شوفوا ليا اللوين واللوينات اللي داخلين فيه. هذا البنات راه rose وال gris والكحل والبيض، اللوينات اللي هما باردين هادئين وخفاف وزوينين، والزويقه ديالو حتى هي خفيفة ماشي مشارجيه او قوة الالوان بزاف. فهادو اللوينات اللي هما متناسقين وزوينين بزاف وجاو مع بعضياتهم تبارك الله. نوريكم دابا هاد التويب اللي كيجي عباية. سمحوا لي البنات، قلت لكم هذا راه كيجي عباية غزاله تبارك الله، كتجي زوينة بزاف. ها هو كيف ما كتشوفوا كتجي الزواقه ديالو هكا. يمكن لكم ديروها عباية pièce وحده مسدودة من القدام، ويمكن لكم ديروها عباية deux pièces والتحتاني ديالها يكون في هذا الكحل ولا الابيض، يعني كيبقى الاختيار ديالكم نتوما. ها هو كيجي بحال هكا، كيجيو هاد القليبات كيجيو على شكل خطوطه، يعني كيجي تخدم في الطول هكا. شوفوا لي اللوين كيفاش داير، نوريكم نحطوا لكم مع الكحل وتشوفوا كيفاش غيجي مع الكحل. شوفوا تبارك الله، شوفوا ليا مع الكحل كيفاش جا تبارك الله وما شاء الله. شوف شفتوا اللوين جا غزال، غيجي عباية deux pièces واعرة. هنا هذا الثوب ماشي ديال الخيط، لا الفوقاني لا التحتاني، هذا الثوب ديال الكساوي وديال العبايات. حتى الكسوة راه تجي فيه زوينة. شوفوا كيفاش داير هذا الكريب، هذا ماشي ديال الخيط، هذا الكريب كيجي زوين بزاف. شوفوا الزواقه ديالو وجوج لوينات جاو زوينين كيف ما كتشوفوا. هذا البنات كيف ما قلت لكم كيبقى لكم الاختيار، يعني كل وحده وشنو بغات ديروا. كيجي عباية مسدودة يعني pièce وحده، وكيجي عباية deux pièces، كيجي كسيوه، ويجي حتى جليلبه ولا قفيطين، يعني كل وحده والاختيار ديالها شنو بغات ديروا. هنا بالنسبة للالوان يعني الكساوي لون واحد او العبايات، فكاين عندنا فيهم هاد التواب هادو كيف ما كتشوفوا. هذا راه ال gris طوبة، هادو راه كيجي فيهم حتى هما كسيوات زوينين. سبق لي وشاركت معكم الخياطة ديال الكسيوات ديالهم. سمحوا لي قطعت معكم كي شفت لي انا جيه قطعت. المهم بالنسبة للون واحد راه فيه لوينات، هنشوفوا لي عاوتاني هذا الموف كيفاش داير. المهم بالنسبة للالوان هادو ال simple ففيهم كاع اللوينات. كاين هاد ال bleu ciel عاوتاني، شوفوا كيفاش داير. هادو كاع اللوينات كاينين فيهم. هادو خلاص هاد الكريب راه كيجي فيه اي حاجة اللي بغيتي ديريها فيه، راه كتجي فيه قنيضرات، جليلبات، قفيطنات، كساوي، عبايات اللي بغيتوها فهي كتجي فيه. كاين عاوتاني هاد الكريب هذا مكرش، ها هو كيف ما كتشوفوا. هذا راه كيجي فيه l'ensemble، كتجي فيه القميجه، كتجي فيه المهم اللي بغيتو، عندكم الاختيار اللي بغيتو ديروها فيه فهي كتجي فيه زوينة. ها هو شوفوا كيفاش داير، شوفوا تبارك الله. المهم اي حاجة بغيتو ديروها فيه مرحبا. بالنسبة اللي قراب هنا في اكادير مرحبا بكم، بغيتو تخيطوا اي حاجة مرحبا، كنخيطوها اللي بغيتوها مرحبا. كنتمنى الفيديو ديال نهار اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم، ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الماجي.